نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في شهر الصيام وقال النبي صلى الله عليه وسلم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وصفدت الشياطين في رواية وصفدت الشياطين رواه البخاري. وعن سعد بن سعد رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة 8 أبواب فيها جنة فيها باب ريان لا يدخلها إلا الصائمون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف فإنه لي وأنا أجزي به. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصيام والقرآن يشفعان يقول الصيام أيضا إني منعت الطعام في الليل وشفعني فيه فيقول القرآن يا رب إني منعته النوم بالليل فشفعني فيشفعان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر الحديث من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. بارك الله لنا ولكم في القرآن الكريم ونفعنا وإياه بما فيه من الآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم.